لو معاك 5000 جنيه هخلّيك تعمل مشروع يدخّل لك 10,000 جنيه في أول شهر، ولكن بشرط واحد، الشرط ده إنك تعرف أساسيات بناء أي مشروع جديد، إيه هي الحاجات اللي عليها بيتبني أي business جديد علشان ينجح. طب يا ترى إيه الحاجات دي؟ هنقولها مع بعض. أول حاجة فكرة واضحة ومشكلة بتحلها للعملا. تاني حاجة فهم للسوق وللعميل بتاعك. تالت حاجة عرض قيمة واضح للمنتج أو الخدمة اللي أنت بتقدمه. بعد كده تعمل خطة تشغيل محترمة للبيزنس بتاعك، يكون معاك رأس مال مناسب لمشروعك حتى لو قليل. لازم تعمل خطة تسويق مناسبة للعميل بتاعك من أول يوم، ولازم تهتم بتجربة عميل مميزة علشان العملاء يستمروا معاك. لازم تعمل نظام إداري ومحاسبي علشان تقدر تعرف أنت بتكسب ولا بتخسر. لازم تعمل بيزنس موديل واضح وكامل علشان تقدر تكمل. أخيرا وأهم حاجة لازم الاستمرارية والالتزام في المشروع بتاعك. هنرجع ونسأل السؤال المهم، هو أنا ممكن أبدأ مشروع ينجح برأس مال صغير؟ الحقيقة إن ده مش كلامي أنا، ده أمثلة واضحة وموجودة. شركات كتير بدأت من الصفر وبدأت بإمكانيات محدودة ودلوقتي رأس مالها ملايين. فهنا الفكرة مش أنت معاك رأس مال كام، الفكرة أنت إزاي بتقدر تستغل رأس المال ده. خليني أقول لك إن براندات كتير ممكن تكون أنت عارفها وشفتها وممكن تكون بتتعامل معاها. البراندات دي في بداياتها كانت صغيرة جدا، حتى انت لو شفتهم عمرك ما هتفكر ان هم هيوصلوا للمكان اللي هم فيها دلوقتي. فلو بتتابع برنامج شارك تانك، ولو مش بتتابعه انصحك ان انت تتابعه، هتشوف امثلة كتير على كده. ناس بدأت من بيتها، ناس بدأت من أوضة في بيتها، ودلوقتي بيتكلموا في مشروع كبير جدا برأس مال محترم. تعرف الناس دي ايه الحاجة الوحيدة اللي هم بيشتركوا فيها؟ هم بيشتركوا لفهمهم في البيزنس، فهمهم للمشروع بتاعهم، وإصرارهم إن هم يكبروا المشروع بتاعهم، وتطبيقهم لأساسيات أي مشروع اللي قلناه في الأول. وفي آخر الحلقة هقول لك على شركة بدأت ب 5000 جنيه ودلوقتي بقت شركة كبيرة. بس الأول خليني أقول لك على مثال حي، شركة موجودة بقالها حوالي 13 سنة، أصبحت رأس مال ملايين، وأصبحت أكبر شركة في مصر والوطن العربي وأفريقيا بتصنع مكن الCNC. ممكن تكون شفتها قبل كده، شركة سيمبلكس، صاحبها والسي او بتاعها مهندس أحمد شعبان كان من يومين في برنامج المال الحلال مع مهندس محمد أبو النجا نجاتي بيتكلم عن بدايته، إزاي هو شاب صغير متخرج من هندسة المنيا، جاي من محافظة المنيا، معهوش إمكانيات، معهوش رأس مال كبير، وقدر في خلال 13 سنة إن هو يبقى صاحب أكبر شركة بتصنع مكن الCNC، بقت بتصدر لأكتر من 30 دولة على مستوى العالم. في خلال الحلقة دي هو قدر إن هو يوضح لك وقال إزاي قدر في خلال 13 سنة يكبر الشركة بتاعته. ولكن أهم نقطة لفتت انتباهي إن هو كان بيتكلم على رضا العميل. هنا هاسيب لك في الآي فيديو كنا عملناه قبل كده بنتكلم عن إزاي العميل بتاعك ممكن يشتري منك حتى لو سعرك غالي. هو ده اللي طبّقه المهندس أحمد شعبان، رضا العميل بتاعه. في عُملا لمّا كان المكنة ممكن يبقى فيها مشكلة، كان بياخد منه المكنة ويدّي له واحدة غيرها. ليه؟ لإن هو عارف إن هو مكسب العميل ده أهم من المنتج نفسه، أهم من الفلوس. علشان كده هو كان بيشتغل على إنه يرضي العميل بتاعه، كان بيشتغل إن هو يتكيّف ويتأقلم مع ظروف السوق. اتكلم عن الدروب اللي حصل ساعة الكورونا، وإزاي قدر إن هو بعد ما شركات كتير كانت بتقفل، لأ هو طلع بفكرة جديدة جاب منها أرباح بملايين. فأنصحك تشوف الحلقة دي. نيجي بقى لسؤال الحلقة بتاعتنا المهم، إزاي أبدأ مشروع ب5000 جنيه أو برأس مال صغير؟ الأول هاسألك سؤال مهم، أنت بتعرف تعمل إيه؟ هل أنت بتعرف تصور؟ أنت فوتوغرافر؟ هل أنت بتعرف تعمل أكل وبتعرف تطبخ كويس؟ هل أنتِ بتعرفي تعملي handmade accessories بحيث إن البنات يشتروها؟ اللي أنت بتعرف تعمله هو اللي هيتحدد على أساسه أنت هتعمل مشروعك إزاي. فأنصحك لو أنت بتعرف تعمل حاجة ولكن لسه مبتدئ فيها أو مش شاطر فيها أوي، اتعلم وخُد كورسات وطوّر من نفسك أكتر لغاية ما تبقى محترف، علشان ده بداية إن أنت تعمل المشروع بتاعك. وبعد ما تكون خلاص حددت
الحاجة اللي أنت هتشتغل فيها وهتبني عليها مشروعك، ادرس المنطقة اللي أنت فيها، ادرس محافظتك، هل في منافسين للمشروع اللي أنت عايز تعمله؟ طب المنافسين دول أحجامهم إيه؟ كبار، صغيرين، واخدين قد إيه من السوق بتاعك؟ ادرس العميل اللي أنت هتبيع له، ادرس أهل منطقتك أو أهل محافظتك، ادرس اهتماماتهم، هل هم هيعجبهم المنتج أو الخدمة اللي أنت هتقدمه والّا لأ؟ هل هم أصلًا عايزينه والّا لأ؟ تعالَ نمسك مثال بسيط، لو أنت بتعرف تصوّر كويس وممكن يكون معاك كاميرا، مش هنقول كاميرا عالية أوي ولكن كاميرا متوسطة وإمكانيات وأدوات بسيطة، هل تقدر تعمل حاجة بيهم؟ آه طبعًا، أنت بتعرف تصوّر، طوّر تصويرك، طوّر المنتج اللي أنت بتخرّجه في الآخر، اعمل تسويق لنفسك، اعمل محتوى لنفسك، خلّي عميلك بعد ما أنت اللي بتروح له، لأ هو اللي ييجي لك، خلّي عندك ميزة تنافسية مش موجودة عند أي حد. لو أنتِ بتعملي accessories بسيطة، ده هيخلّيكِ تقرّبي أكتر للعميل. لازم تعملي حاجة أو منتج مش موجود عند أي حد، لازم تخلّي العميل يحس إن هو مميز عندِك، علشان رضا العميل هو اللي هيكسبِك. طوّري من شغلِك، طوّر من شغلك بالكاميرا البسيطة، بأدوات التصوير وأدوات الإضاءة البسيطة، خلّي في دايمًا تطوير في شغلك وبحث في السوق، اتعلّم حاجات جديدة، خلّي في لمسة فنية أنت بس اللي بتعرف تعملها. طب نيجي نعرف إزاي نقدر نقسّم راس مال صغير للمشروع بتاعنا. هاقول لك لازم تقسّمه على 3 مراحل، 40%، 10%، 50%. 40% ده تحطه للتسويق فقط، أنت بتعمل إعلانات ممولة للمشروع بتاعك. 10% ده يكون باك اب، لازم تكون حاطط مبلغ ولو بسيط للطوارئ. 50% ده لو أنت عايز تشتري خامات أو هتشتري حاجات للمشروع بتاعك. طبعًا في الأول هنكون شغالين لوحدنا، نقتصد على قد ما نقدر، نحاول لو قادرين إن إحنا نشتغل في أوضتنا في بيتنا نقدر نعمل كده، يبقى نعمل كده، ونحاول على قد ما نقدر ما نصرفش كتير. نبدأ نعمل صفحات على السوشيال ميديا، نبدأ نعمل إعلانات للمنتج أو الخدمة اللي إحنا بنقدمهم، نبدأ نعمل محتوى على السوشيال ميديا لأن ده اللي هيخلّينا ننتشر ونوصل للعملا بتوعنا بشكل أسرع. وبعد ما تبدأ تبيع لازم تكون مركّز أوي، أوي مع العميل بتاعك، لازم تكون مركّز هو راضي أو لأ، لازم تكون مركّز المنتج أو الخدمة اللي أنت بتقدمه في حاجات ناقصة تكمّلها والّا لأ. ويا ريت لو بنبيع منتجات لو نعرف نوصّل المنتجات دي بنفسنا، أو لو أنتِ مثلًا أخوكِ يقدر يساعدِك في حاجة زي كده ويوصّل للعُملا المنتجات اللي اشتروها منِّك ونوفّر تكلفة شركات الشحن، هيكون أفضل كتير. خلّي هامش الربح بتاعِك مش كبير علشان تقدري تبيعي قطع أكتر وتبيعي بزيادة، ولكن خلّي بالِك ما تخلّيش هامش الربح برضه صغير، لإن أنتِ عايزة عائد تقدري تستثمريه في المشروع بتاعِك. لازم تستخدمي feedback العُملا بتوعِك في التسويق بتاعِك، لإن ده أقوى نوع من أنواع التسويق. في فيديو عملناه قبل كده بنقول إن العميل هو أقوى أداة تسويق للمشروع بتاعنا. بعد أول شهر ال5000 ممكن يبقوا 20,000، ممكن يبقوا 30,000 بناءً على المنتج اللي بتقدميه وسعره وشطارتِك اللي أنتِ تبيعيه للعملا بتوعِك. كده إحنا خلصنا؟ لأ طبعًا، لازم في أول 6 شهور ما نحسبش أي ربح لينا شخصي، لازم اللي ييجي من المشروع نستثمره تاني في المشروع. ممكن ناخد حاجة بسيطة لو لينا التزامات شخصية، ولكن يُفضّل والأرجح إن إحنا أي عائد بييجي لنا وأي أرباح بتيجي لنا مهما كانت كبيرة بنضخها تاني في المشروع بتاعنا. فمثال لو ال5000 جنيه خلّونا نبيع 1000 قطعة، لو خلّونا نعمل 1000 قطعة، يبقى ال20 وال30 هيخلّونا نعمل أكتر من كده بكتير، واحسب أنت بقى. من هنا تبدأ مرحلة الbreak even، مصروفاتك بتساوي الدخل اللي أنت بتعمله. بعد فترة هتكسر الbreak even، إن الدخل بتاعك يعدّي المصروفات بتاعتك. هنا تبدأ تحسب الربح بتاع المشروع بتاعك، تبدأ تقول أنا عليّا التزامات، أنا أخدت مكان إيجار، أنا عيّنت ناس بتساعدني ليهم مرتبات، أنا حاطط ميزانية للإعلانات الممولة، حاطط ميزانية للتسويق وهكذا. وهامش الربح الأخير ده اللي أنت بتستخدمه مثلًا كراتب شخصي ليك. وفي الآخر حابب أحكي لكم عن الشركة اللي أنا قُلت لكم عليها اللي بدأت براس مال
5000 جنيه أو بالضبط 5000 ونص، وكانت شركة CBU Media شركتي، أكبر شركة تسويق طبي في السويس. من 6 سنين بدأت بكاميرا أخدتها من صديق عزيز ليّا بالقسط، أخدتها عشان أصوّر المحتوى من العملا بتوعي من الأطباء، أخدتها بمعدات الإضاءة كنت باستلفها منه، ما كانش معايا حتى مايك كويس أو عدسات ولينسات كويسة أو معدات إضاءة محترمة، بالتالي اشتغلت إن أنا أطوّر الكلام ده، اشتغلت إن أنا أعمل ميزة تنافسية، بقى لينا سابقة أعمال، أكبر سابقة أعمال في المجال الطبي في السويس، وبعد 6 سنين بفضل الله وبدعوات أبويا وأمي وطبعًا باجتهاد شخصي توفيق من ربنا، قدرت إن أنا أوصّل الشركة للمرحلة اللي إحنا فيها دلوقتي، بقينا أكبر شركة تسويق طبي في السويس، بأكبر سابقة أعمال في السويس، بقى لينا الإستوديو بتاعنا بنصوّر فيه جميع أنواع المحتوى وجميع أنواع الpodcast، فده مثال حي من إن أنت تقدر تعمل شركة برأس مال قليل، بس خلّي بالك أساس أي مشروع هتدخل فيه عزيمتك وإصرارك، لازم حلمك تتمسك بيه، أنت حلمك تعمل إيه؟ حلمك اللي أنت تبقى رائد أعمال أو رجل أعمال معاه شركة يكبّرها، تبقى مستعد إن أنت تخسر، مستعد إن أنت تفشل، ما فيش مشاكل إن أنت تفشل، ما فيش رجل أعمال وما فيش صاحب شركة مهمًا كانت كبيرة أنت دلوقتي بتحلم إن أنت تبقى زيها، لو حكى لك هيقول لك أنا في يوم من الأيام وقعت، أنا في يوم من الأيام فشلت. الاستعداد للخسارة أهم مرحلة في بداية الbusiness بتاعك. توكل على الله واعمل اللي عليك وربنا أكيد هيكافئك في الآخر. وأخيرًا لو عندك فكرة مشروع عايز تنفذه أو لو عندك مشروع عايز تكبره، هاكون مبسوط جدًا إن أنت تتواصل معايا وندردش فيه مع بعض.